بس اسمع طبعا استاذ خالد. انا كان ليا وجهة نظر ان انا كنت نازل عايز اغير مفهوم النائب اللي فات. الصوره الذهنيه اللي موجوده عند موجوده عند المواطنين للمرشحين اللي او النواب اللي او النواب اللي قبل. انت طبعا عارف معظم الناس عارفه ان النائب البرلماني بيظهر في وقت معين وبعد كده بيختفي. وقعدت مع ناس كتير في الدايره عندي. احنا اولا بس احنا اتظلمنا في فتره الدعايه بتاعتنا. اولا تقسيمه الدوائر بتاعتنا جت قبل الانتخابات بفتره قليله. الدايره عندي قاره جديده وبدر والشروق، مساحات شاسعه، مديني من 3/11 ل 20/11 وصمت انتخابي بعد كده. فانت لازم تلف الشروق وبدر والقاهره الجديده، موضوع صعب. بنحاول نوصل للناس ان احنا عايزين نغير المفهوم عن عضو مجلس النواب اللي فات، عايزينه بصوره احسن. بنحاول نقول للناس انزلوا شاركوا، ده مستقبل بلدنا. الناس برضو واخده انطباع سيء عن النواب. احنا بنحاول نغير الكلام ده كله. طب مش شايف انه من المرحلة الاولى في البعض ابدا انه الصورة السيئة دي ما زالت مستمرة بس يمكن باشكال مختلفة دلوقتي، عشان كده البعض قرر انه مش هيشارك الانتخابات؟ انا بقول اللي مش هيشارك هو بيظلم نفسه وبيظلم ولاده وبيظلم بلده. احنا بننزل بقدر الامكان. احنا في وجوه جديدة كتير، في شباب. تمام. محتاج انا يعني انا واحد من الناس كنت قبل كده بقعد برضو بشوف النواب اللي قبل كده وبيعملوا ايه. فانا عايز اصلح السلبيات دي كلها. يبقى في ايجابيات. اكتشفت حاجه غريبه قوي في الشارع. الناس او المجتمع اللي احنا فيه عايزه عضو يعني نائب خدمي. انا قعدت مع راجل كبير في السن في بدر، راجل يعني بسيط يعني، فقال لي انا عايز نائب سياسي خدمي. نائب سياسي خدمي بمعنى يشرع لي قوانين وفي نفس الوقت يكون في خدمتي، بيقدم لي خدمات. انا المشكلة عندي برضو في الدائرة بتاعتي ان انا ما عنديش محليات. انا مدن جديدة، تعرف حضرتك اجهزة، فما عنديش محليات. فدي هنتكلم فيها مع حضرتك بس لما نخش. هو المناطق القديمة فيها محليات. هو المناطق القديمة فيها محليات. في يوفط موجودة. محليات. لا في يوفط موجودة. محلية وبتاع. الحكومة بقى لها النهاردة 5 سنين. لا هو أنا معترض على كلمة محليات دي. يعني محليات معناها فساد. يعني أنا عايز أغير كلمة محليات. تغير الكلمة كلها عشان الصورة تختلف من البداية. الصورة لازم تختلف عند الناس. عشان الصورة الخلفية تتنسي. وفي خلفيات كتير الحقيقة حضراتكم يعني ربنا قويكم فين، عايزين نمحوها يعني.